هل أنت تعاني من هذا الوسواس بعد إصابتك بكورونا وأنت لا تعلم؟ ما هو هذا الوسواس دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعينا الأعزاء المشاهدين الجدد، أحييكم أينما كنتم. في الحلقات الماضية تكلمنا عن مضاعفات ما بعد كورونا وما بعد اللقاح، وأعطيت بعض الحلول لبعض المشاكل الموجودة. يوجد فيديوهات كثيرة للمتابعين الجدد. في الحلقة الماضية تكلمت عن موضوع مهم جدا، وهو الانتشار الجلطات القلبية المفاجئة للأسف التي تؤدي بحياة الكثير من الشباب. يمكنك مشاهدة هذا الفيديو على هذا الرابط. وتكلمت قبل الحلقة الأخيرة عن نصائح طبية أو نصائح صحية منتشرة على الإنترنت قد تؤدي إلى مشاكل صحية خطيرة وقد تؤدي حتى إلى الموت. يمكنك متابعتها أيضا على الرابط هنا. طبعا أود أشكر جميع متابعيني وجميع من يشترك بالقناة ويشجع هذه القناة من خلال تعليقاتكم التي أقرأها وأحاول أن أجاوب عليها كلها. وطبعا هذا الشيء يساعدني على الاستمرار ومعرفة مشاكلكم الواقعية الموجودة التي تعانون منها، وإن شاء الله بصبركم وباجتهاد مع بعض نقوم بإيجاد حلول لهذه المشاكل الصحية بإذن الله تعالى. وهذا لا يغنيك عن، كما أقولها دائما، استشارة طبيبك الموجود في بلدك ليكون هذا التفاعل أيضا بناء. طبعا أخواني الكرام، حلقة اليوم أنا أجاوب بها عن أحد المتابعات، إخواتنا المتابعات اسمها نسرين، ذكرت في أحد التعليقات: دكتور، ترى أنا أعاني من مشكلة أظل أعقم وأمسح الأثاث بالبيت، المطبخ، هاي الأمور كلها من بعد ما أصبت بكورونا. هذا يسبب لي مشاكل يعني نفسية. وأزيد عليها يعني أنه بعض الناس تشكو من كثرة تعقيم اليدين وغسل اليدين، وأخوكم بالله واحد من هذول الناس، ولكن أنا ما أعتبر وسواس، هذا له أثر تاريخي. خلينا نتكلم عليه بطريقة سريعة. اليوم طبعا حضرت لكم سلايدات لكي نتكلم عن هذا الموضوع والحلول من وجهة نظري، شلون أنا أتعامل مع هذه ما أعتبرها مشكلة ولكن حالة معينة. فأتكلم بطريقة سريعة بالنسبة لهذا الموضوع. بالنسبة لتعقيم اليدين والرجلين، هذه الأشياء أنا كنت متعود عليها من طفولتي المبكرة. ليش؟ لأن والدنا الله ينطيه الصحة والعافية عنده هو مو وسواس، أعتقد أنه زيادة نظافة، مثل ما يقولوها أخواننا المصريين، حبتين زيادة. يعني هو يحب النظافة كثيرا. وإحنا أنا لحد الآن أتذكر أنه بس نيجي من بعد ما نكون راكبين البايسكل أو الدراجة الهوائية أو نلعب كرة القدم، أنا وأخواني نرجع على البيت، يكون منتظرنا نغسل إيدينا وإجرينا، وبعدين يجي يصب علينا المعقم يعني هذا هو عنده طقوسه بالنسبة للنظافة. فإحنا على هذا الشيء متعودين منذ الطفولة، لا يوجد شيء، وهذا شيء أوكي يعني. وما أعتقد أنه وسواس، ولكن عنده هذه الأمور. فبالنسبة لي من الناحية النفسية أنا متعود على هذا الشيء منذ الطفولة. يعني حتى بالنسبة لي الأطباق، الأكواب، المعالق، عنده الخزانة خاصة لهذه الأشياء. فبالنسبة لي أنا كإنسان وعيت على هذه الأشياء، متعودين على النظافة الزايدة، أو حتى أمرار تكون يعني هي تنطي شعور غير جيد للضيوف، لأن إحنا كنا نحس إنه يجي عندنا الضيوف أقارب شوي يعني يتحسسوا من هذا الشيء. هاي شيء. ولكن بعدها أنا تطورت حالتي بعد دخولي لمجال الطب والمجال الجراحي. فأيضا أنا دائما نظل نعقم إيدينا قبل العمليات، بعد العمليات، في الآن بعد كورونا أيضا دائما كنت أعقم إيدي وماسكين هالبخاخات ونغسل إيدينا ونعقم إيدينا. ولحد الآن هذه الظاهرة ماشية معاي حتى بالنادي الرياضي. قبل ما أمسك أي شيء بالنادي، وخاصة آلة الركض وهاي الأمور كلها، أبخ وأمسح، وحتى فعلا الجلد يتأذى. هل هذا وسواس؟ لا، أنا هذا أعتقد أنها صارت عادة من خلال حياتي
طفولية ومجال عملي الطبي. خلاص تعودت أنا على أنه أمسح الإيدين وأنظف وهاي شو يعني كأني عايش في غرفة عمليات. هل هذا وسواس؟ أنا ما أعتبره وسواس. خلينا نرجع للمشاكل اللي يعانوا منها الناس العاديين اللي أصابتهم هذه المشكلة بعد جائحة كورونا اللي كنا نطول الفيديو عن طريق سلايدات. طيب ما هو وسواس تعقيم اليدين والأسطح والأثاث وهذه الأمور كلها؟ هو نوع من اضطراب الوسواس القهري، حيث يشعر الشخص بقلق مفرط من الجراثيم أو التلوث، فيدفع هذا إلى غسل يديه أو تعقيمها بشكل متكرر ومفرط، أحيانا لدرجة تؤثر على حياته اليومية. يعني مو عند الحاجة أو عند الضرورة، لكن خلص يعني يجوز يحس إنه الجرثومة أو البكتيريا تنتظر به. هذا تعريف بطريقة مبسطة. طيب خلينا نتكلم عن أهم الأعراض لهذا الوسواس. شعور قوي، أول عرض هو شعور قوي والخوف من العدوى أو التلوث. هذا طبعا كان له آثار مدمرة على صحتنا وخاصة بعد جائحة كورونا، لأن الذعر والخوف هو من أهم عوامل إحباط قوة المناعة في جسمنا للأسف، وخاصة من الناحية النفسية. الإنسان يظل يشعر أنه يظل يغسل إيديه، يمسح وينظف هاي الأمور كلها تقي من الجرثومة. إخواني الكرام، لو هذا الشيء ساعد على تخلصنا من كورونا كان للأسف أنا ما أصبت بكورونا، لكن هذا الشيء لم يفيدني هذا الشيء للأسف، ولم أهرب من كورونا. فهذا نقطة مهمة جدا. النقطة التالية تكرار غسل اليدين أو تعقيمها بشكل قهري حتى لو ما يكون هناك أسباب منطقية. يظل يغسل يديه طالع نازل يغسل يديه أو يمسح الأثاث يمسح، هذا شيء غير جيد. هذا شيء تخوف من العدوى، تخوف من المرض، تخوف. وخاصة اخواني الكرام الناس اللي فعلا عانت بشدة من كورونا صارت عندها وسواس قهري من اشياء مختلفة، الخوف من الموت، حتى النفس زايد يخاف يتنفس. فنتكلم عن هذا الموضوع بالمستقبل بإذن الله تعالى. النقطة الثالثة الإحساس بعدم الارتياح أو القلق إذا لم يتم التعقيم. هاي تصيبني بالنادي، إذا أنا بالنادي الرياضي لما أروح ما أعقم الجهاز شوية أتوتر. موجود هاي الشغلة. طيب الأسباب وسواس تعقيم اليدين متعددة، وغالبا ما تكون مزيج من عوامل نفسية بيولوجية وبيئية. خلينا نتعرف عليها. وأهمها عوامل نفسية: القلق، التوتر، تجارب سابقة مؤلمة مرتبطة بالتلوث أو المرض مثل ما ذكرنا بعد كورونا، التربية الصارمة والاهتمام المبالغ به يعني بالنظافة في فترة الطفولة. هذا موجود عندكم أمامكم، عندنا موجود بالبيت. تحية لوالدي العزيز، وأنا شاكر على تربيته وعلى جميع ما أعطاني إياه، ولكن هذه الزيادة الحبتين التعقيم ولا شيء كانت أمرار تسبب لنا يعني بعض التوتر، لأن طالع نازل يحط لك اللي اسمه امسح يديك بالهذا واغسل يديك، فهذا الشيء طبعا كان يعني مزعج بعض الشيء. طيب عوامل بيولوجية، يعني يكون في مشاكل في الدماغ، وطبعا وجود تاريخ عائلي بالوسواس القهري والاضطرابات. أنا هذا الشيء ما يعني أعطي أهمية كثيرة اخوان الكرام، لأن تكون الحالات ليست كثيرة، يعني تكون الحالات مو بالشكل المتعارف عليه منتشر بكثرة. عوامل بيئية اللي هي مثل ما ذكرت التعرض لحملات توعية شديدة من الجراثيم بعد انتشار الأوبئة، بعد أو النشأة في يعني بيئة تركز على التنظيف والتعقيم بشكل مفرط. فهذه الأمور أكثر شيء أجتنا بعد هو يعني إصابتنا بكورونا. طب الحلول دكتور شو نسوي إحنا بهاي الشغلة؟ أنا من هذا الشيء ما راح أتخلص. ليش؟ من عادتي منذ الطفولة وبعدها بالعمل وبعدها بعد كورونا، أنا هذا الشيء ما أعتبره عندي كوسواس أو شيء، ولكن أنا متعود على النظافة الزائدة يجوز. وهذا طبعا يأثر بعض المشاكل بالنسبة للجلد. الجلد يعني تكون جاف أو يسبب لك بعض الاحتراق، يعني بعض المشاكل الجلدية.
اوكي، طيب شلون نتخلص منها دكتور هاي؟ انا بالنسبه لي ما عندي مشاكل، ولكن للاخوان اللي يسالوا الاخت نسرين شلون تحاولي قدر الامكان تتخلصي من هذا الوسواس وهذه الحاله. اول شيء، عندما من وجهه نظري اخوان الكرام، وهي غير ملزمه، ولكن انا من وجهه نظري ومن اطبقه على نفسي، بس تجيك هاي الحاله انه حابه تنظفي الشيء وتعقمي الشيء اكثر من مره باليوم، بس تاتي على هذا الشيء تقومي به، حاولي تغيري تفكيرك على شيء ثاني. مثلا تقومي بقراءة مثلا قراءة كتاب، الاستغفار، التسبيح، الأذكار، غيري. توقفي عن هذا العمل بشيء ثاني، عمل آخر. ممكن تعملي رياضة لمدة 5 دقائق 10 دقائق، بس تروح هذه الحالة من الهلع أو الحب الغسل اليدين أو المسح أو التنظيف. فحاولي تشتتي انتباهك، تلفتي انتباهك إلى شيء آخر. هاي النقطة. النقطة الثانية، ممكن عمل جداول تكتبي بيها مثلا كم مرة باليوم تجيك هاي الحالة، كم مرة باليوم تحبي تغسلي ايديك او تنظفي البيت او تغسلي وتمسحي هذه الاسطح وتعقميها، كم مرة. سوي مثل هذا الجدول، وبشكل تدريجي. شلون احنا نقطع تناول السكر؟ بشكل تدريجي، التخفيف من هذه المرات، وتكون معلقيها على الثلاجة او اي منطقة وتحطي صح. بس تيجي هذه الحالة عندك تمسحي وتعقمي وهاي الامور كلها، اتذكر الدكتور فراس قال لك لو تقري شيء او تعملي رياضة ل5 دقائق 10 دقائق، تستغفري، تسبحي، الاذكار، هاي الامور كلها لكي تلفتي او تشتتي انتباهك لهذه المشكلة. وبعد ما تقللي من هذه العادات، اعتقد بشكل تدريجي راح تتخلصين من هذه المشكلة من وجهة نظري. هاي شغلة. والشغلة الاخرى والمهمة، لو نظفتي 1000 مرة باليوم، المكتوب لازم يصير من وجهة نظري. ليش؟ لأن أنا أكثر إنسان يجوز بالكرة الأرضية رشيت معقمات أثناء جائحة كورونا. كنت بالسيارة، بالبيت، بأي مكان كان معي، وللأسف مرضت بكورونا. فهذا الشيء أيضا غير جيد، لأن أنت راح تدمري أيضا المناعة الموجودة في جسمك وفي البكتيريا اللي تحاول تساعدك أيضا. فإحنا كل شيء زاد عن حده انقلب ضده. بهذه الطريقة البسيطة قدر الإمكان، عمل جداول، يمكنك التخلص من هذه المشكلة بلفت الانتباه. وتذكر يقول لي دكتور فراس قال لي كل ما أجي أنا أغير أو أمسح أو أنظف هذا الشيء، أعمل شيء آخر يكون يعني يشتت انتباهي بالنسبة لهذه الشغلة، مع أيضا وجود مثل الجداول لكي أنت تنتصري على هذا الشيء، وبإذن الله تعالى تتخلصي من هذه المشكلة. طبعا إذا هذه المشاكل ما خلصت منها، يجب مراجعة طبعا المختصين النفسيين. ولكن أنا أحاول قدر الإمكان أن الإنسان يقوي إرادته، وبشكل ذاتي يتخلص من هذه المشاكل. وأنا لا أرغب أن الناس تتناول الأدوية اللي لها علاقة بالحالة النفسية والمضادات الاكتئاب وهاي الأمور كلها أخواني الكرام، لأن راح تدخل نفسك في أشياء بعدها تكون صعب التخلص منها. فالأفضل أنك تغير عاداتك الحياتية، تشجيع الأهل، تشجيع الأصدقاء، ممكن تمارسين الرياضة، تبدأي بشيء جديد. بس تجيك هاي الحالة، اتذكر الدكتور فراس قال لك ما رح البكتيريا تختفي من حياتنا، الجراثيم موجودة، ولكن الديسبالانس أو عدم التوازن بس يزيدها أكثر من حدة، هي تقوم بمهاجمتنا. أما بشكل عام فهي أيضا يجب أن تكون موجودة بالحياة. وزيادة التعقيم ما راح يخلصك من المشاكل هذه، بالعكس ممكن تحصلين على مشاكل أخرى. إلى الحلقات القادمة، أحبكم بالله وأتمنى لكم الصحة والعافية والخير من كل قلبي. تحياتي.